سلام سلام حبوباتي، مرحبا بكم في فيديو جديد و recette جديدة كالعادة. اليوم جبت لكم وصفه تاع رفيس تونسي ساهل ماهل. وشي هو المقادير ما نقدرش نعطيكم مقادير مضبوطة، mais راح نعطيكم à peu près هكا. هنا عندنا سميد، نحكم نحمصو شوية هكا يدي لي لون ذهبي. هنا عندي الغرس. البنات حاولوا انكم تشروا تاع الغزال هذاك يجي اصفر، هذا راهو لونه اكحل ماهوش مليح، بصح يعني سخفت عليه وليت درتو. لهنا عندي زبدة، انا درت هنا باطه زبدة. ديروا البنات باطه زبدة تاع 500 غرام، ناقص منها شوي برك، خاطر ما انا هنا درت هذيا صغيرة 250 غرام، جتني قليله وبعد زدت نحط، والغرس درتها كامل. نحطوهم هكا فوق نار تكون قليله، من بعد نفرخهم فوق هذاك السميد اللي كنت حمصته. voilà هنا او يكون سخون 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 خلاص البنات ما تقدروش تقيسوه. انا حطيت هذيك المغرف تاع اللوح بالعاني باه ندير بيها برك قيس ما هكا يبرد شوية ونبدا ندير بيدي، ونديرو رشه خفيفة تاع ملح باه ما يجيناش صامت. شوفوا لهنا اني عييت نحكمو parce que السخون يغلي، راكم تعرفوا الزبدة كي تسخن والغرس. هنا كي بدا يدفى هكا شوية بديت نعجن فيه، اعجنوه مليح مليح مليح. هنا كيما قلت لكم اني زدت الزبدة. voilà ونخلط مليح، من بعد نحكم نعجنو بيديا مليح، هو يتعب شوي بصح normal. هنا البنات كي شكلتهم او تحذف لي المقطع تاع الفيديو ما على باليش وين راح. l'essentiel هنا كي شكلتهم ها هما شكلوا بالطابع اللي تحبوه نتوما. انا عندي هذا واللي درت بيه، مالفه ندير اشكال ياسر، كاين خمسة كاين غير اليوم عندي هذا متوفر في دارنا درت بيه. voilà جاي يهبل البنات، جربوه. ها هو درك نقسم لكم كعبة وتشوفوها، ها روعة. نتمنى كل واحدة شافت la vidéo دير j'aime، واذا جربتوه ترجعوا لي في التعليقات ارائكم بكل صراحة.